السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بحلقة جديدة ونساوي أكلة طيبة كتير فاخرة نباتية. هي الأرضي شوكي، هذا جبناه تازة هلا الموسم تبعه. حنساوي أرضي شوكي بالخضروات بالزيت والحمض، كتير طيبة. الله يحمينا ويحميكم ويديم نعمه علينا وعليكم، نقولوا آمين. فهلا مثل ما شايفين جبناها هيك بتجي هي الأرضي شوكي، شايفين شلون بيجي هيك. هي فاخرة، هي طيبة كتير. بنقشرها بنقيم الورق تبعها شوي مثل ما شايفين هون. عم نقيم ورق شوي هيك. بنقيم هيك 1 2 3، بنقيمهم هيك لحتى نوصل لهالمرحلة هاي هون. هاي شو هي؟ هلا بنقيم كمان أكتر، شايفين شلون بنقيم هدول. بنتمع بنقيمهم وبنجيب سكينة بنقيم البقية، وبنقول بسم الله. نحن بنحمل السكينة هيك وبنساوي بنقيمها. هذا بده ايمان بمعلقة، بنقيمه بمعلقة، ما بصير تاكلوه ولا بتشرق الواحد فيه مثل الشوك. شو اسمه؟ هو أرضي شوكي. فهذا نقيمه، شايفين شلون نقيمه بهيك معلقة. بنتم هيك بندور ونقيم حتى يصل لللب. وبنحطه رأسا بمية فيها حمض عشان ما تسود. والوقت هاد بنحط الخضروات بمي مع حمض وثوم وزيت، وبنغليهم شي 10 دقايق قبل ما نحط الأرضي شوكي معهم، ونكمل الطبخة شي 10 دقايق تانيات حتى تصير مستويين كلهم. ليش نطلعوا هون؟ نعمل هيك شايفين شلون هيك. وفي إذا بدكم حاضر فريزر تشتروه من السوبر ماركت بالفريزر حاضر كمان بصير. أنا هذا بحب التازة، فبتموا هيك بتقشروا لحتى يطلع اللب. بعدين هاي العصاية تبع من سفل كمان من قيمة. في منه كمان تشوفوا اللبة، هاي اللبة هاي البيضة هاي بتتاكل هاي، فإذا بتقدروا تقشروها تحطوها بالطبخة كمان بصير. هاي شايفين البيضة هاي بتكون طرية، هاي لا خضرة لا، بس البيضة ايه. شايفين هون هلا بنقشر هيك. شايفين طلعت اللبة. هاي هلا بتسود بسرعة، فبدكم رأسا تحطوها بالحمض والمي. بتتموا هيك عم تفوتوا فيها لجوا لحتى يروح الخضار. شايفين هيك، وتنظفوا الحواف الخضار لحتى تطلع اللبة. وتنظفوا الجواني. شايفين هذا الجواني مبين معكم؟ هذا الوبر، هذا بده ايمان لحتى يطلع معكم البياض. شايفين طلع معنا البياض اذا شايفين بالكاميرا. شايفين ليكو طلع خلاص. هلا هاي بنحطها المي والحمض هون، مي وحمض عشان ما تسود، وبنساوي غيرها. الله يرضى عليهم، عم يساعدوني الأولاد، الله يحميهم ويحمي لكم إياهم. وبنتم عم ساوي هيك لحتى يخلصوا كلهم. بنساوي غيرها. هلا بنشعل النار، بنحط كاستين مي، 4-5 معالق كبار حمض ليمون، 4-5 معالق زيت، معلقة صغيرة ملح، ربع معلقة صغيرة فلفل، كم سن ثوم،
بصلة صغيرة مفرومة خشن، كاسة بازاليا خضراء، ونخلي شوي مشان نحط على الوش. هاي مفرزة مثل ما وثلاث أربع جزرات صغار مفرومين ناعم، بنحرك ونغطي عليها لشي 10 دقايق قبل ما نسقط فيهم الانجينارات أو الخرشوف أو القضي شوكي. بندوق ملحها طبعا ونظبطها. بعد 10 دقايق نسقط انجينار ونخليها 10 دقايق ثانيات. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تنسوا تصلوا على النبي كمان. نغطي عليه هون. نصفهم بالصحن سخن. حاجبهم. هلا بنحط فوقهم الخضروات عشان منظر حلو. بنحط جواتها الخضروات. شي سخن، منظر بيخلعن وريحة بتهي وطعم لذيذ. نحن على مثل ما قلت لكم خلينا على جنب شوي من البازاليا الخضراء يطلع مشان منظر حلو. شايفين شو المنظر بيطلع؟ هي سلقتها بشوية مي بالمايكرويف شي 30 ثانية بس مشان منظر. ان شاء الله تعجبكم، جربوها ببيتكم وتدعوا لنا عليها، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.